هذا هو المشروب ديال الاحباب ديالي. كيف ما قلت لكم كيتشرب في الليل منين تمشيو تنعسوا مده اسبوع. السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كنتمنى الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم بزاف المتتبعين ديالي على التفاعل ديالكم وعلى التتبع ديالكم، وشكرا على الناس اللي كيبارطاجيو، شكرا لكم بزاف على البارطاج ديالكم، الله لا يخطيكم عليا. متتبعين ديالي العزاز، كنتمنى الله يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة، اللي مريض الله يشافيه يا ربي ويرزق ليه الشفاء العاجل ويجعل الألم ديالو في ميزان حسناته إن شاء الله يا ربي. المتتبعين ديالي العزاز، اليوم إن شاء الله جيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي زوينة. جيت نشارك معكم واحد الوصفة ان شاء الله غتشوفوا معايا المكونات، وراه كل شيء الاحباب ديالي راه كيبان واش حاجه زوينه ولا ماشي زوينه. ماشي ضروري نكونوا كنعرفوا نعبروا ولا كنعرفوا نهضروا راه شي مرات انسان الا قدر يعبر ويغمق في الهضره واخا تكون الحاجه فالصو راه غيخرج منها شنو همه وكل شيء غيجربها. ولا كاينين الوصفات اللي زوينين، كاين الاخوان كاينين الاخوات اللي كيشاركوا الوصفات الزوينين طبيعيين وفعالين، ولا كاين اللي تيكون عندهم نقص التعبير. بزاف ديال الناس ما كيديروش بهم، تيقولوا مثلا يمكن ما كيعرفش يهضر، يمكن ما كيعرفش يوصل الفكره. ولا كاين الاحباب ديالي انا كنشارك معكم الوصفه اللي هي مجربه، وكنشارك معكم شي حاجه اللي هي زوينه ما غاديش تضركم، ما نقدرش نخربق لكم وصافي. هنا غادي نشارك معكم ان شاء الله واحد الوصفه. كيف ما كتعرفوا الاحباب ديالي حنا هنايا مقبلين على فصل الشتاء، حنا واقيلا ماشي مقبل، حنا في فصل الشتاء، يعني حنا في فصل الشتاء ان شاء الله. كيف ما كتعرفوا الاحباب ديالي ملي كيكون وقت المشتاء يعني الشتاء والمناعه كتكون هابطه وكتكون الكحه، الوصفه اللي غنشارك معكم ان شاء الله كتقوي المناعه وكتعالج الكحه العامره والكحه يعني الرقيقه. علاش ملي كتكون عندنا واحد الكحه الله يستر تكح كتبغي تخوي اللي في قلبك، ولكن بحال الا ما كتكح ما والو. كينقي الريه، الناس اللي كيدخنوا اللي كيكميو الله يعفو عليهم كينقي الريه. والناس اللي كتكون عندهم مثلا يعني الربو كيضيقوا، عندهم التنفس كيضيق، كيكون عندهم ضيق التنفس، كتصلح لضيق التنفس، ما كتنجيك من الرواح نهائيا، يعني كتحيد الزكام، كتصلح الحلاقه. المهم راه الصراحه الوصفه غادي نشارك معكم يعني المكونات ديالها والطريقه كيفاش غادي تشربوها، وانتم غادي تشوفوا الاحباب ديالي بزاف ديال الناس كيديروا هذه الوصفه. انا كنظن هذه الوصفه بزاف ديال الناس كيديروها، ولكن كل واحد كيديرها بالطريقه ديالو، وكاينين الناس اللي ما كيعرفوهاش، لان حنايا ماشي كلشي كنعرفو. كتلقى مثلا واحد الوصفه كيعرفوها بزاف ديال الناس، ولكن كتلقى واحد جوج ثلاثه ولا المهم شي مرات انا كنشوف شي وصفات ما عمرني سمعت بهم، وملي كندخل اليوتيوب كنلقى ما شاء الله كلشي حطهم. المهم الاحباب ديالي هاد الوصفه هذه اللي غادي نشارك معكم مزيانه حتى الكلاوي، كتصفي الكلاوي من المهم من الشوائب المهم كتصفي الكلاوي الاحباب ديالي، والله العظيم الا وصفه زوينه الصراحه. بالنسبه للمكونات ديالها فهما هادو، هانتوما الاحباب ديالي. عندي هنايا الفص ديال الثومه، هذا الفص ديال الثومه راه كبير، الا كانوا عندكم الثومه الصغيره ضروري ديروا الثومه الحمراء. هذه راه الثومه الحمراء، الثومه الحمراء راها معروفه في تصفيات الكلاوي، راها زوينه بزاف. الثومه الحمراء كانت كبيره شويه بحال هكا ديروا غير فص واحد، الا كانوا صغار ديروا جوج. البصله الحمراء الاحباب ديالي معروفه حتى هي راها كتصفي الكلاوي وكتعالج الزكام، كتعالج الرواح يعني بجميع انواع ديال الرواح، كتعالجهم. الحلاق كتخنق النيف مخنوق، الحنجره مخنوقه، يعني الصدر ما كتقدرش تنفس. فالبصله راها غنيه عن التعريف. البصله الحمراء بحال هذه ضروري ديروا البصله الحمراء، والثومه حتى هي الثومه الحمراء، وديروا الاحباب ديالي الحامض. بالنسبه لي انا عندي هذه الحامضه كبيره شويه، غنقسمها في النص، ندير غير النص. لكن عندكم الحامضه صغيره شويه فديروا يعني حامضه كامله، تكون صفراء خضراء حمراء ماشي مهم، المهم تكون الحامضه. وديروا واحد شويه ديال السكينجبير بحال هكا طريف غير صغيور، وديروا واحد العود ديال القرفه. هادو هما المكونات الاحباب ديالي،
وراه هاد المكونات هادو كلهم فوائد. شنو كنسمعوا على الثومه ولا على البصله ولا على سكينجبير ولا على القرفه. القرفه راه مزيانه كتسخن الدم. ما تكتروش منها، راه هاد العود غير صغيور كيف ما كتشوفوا. والحامض حتى هو راه غني عن التعريف. والصراحه هاد المكونات هادو كنديروا مع كنقطعوهم. دابا هاد الحامضه غنقطع غير نص، ندير غير نص. وهادي بحال غادي نديروا معاهم هاد الكاس ديال الماء. هانتوما تشوفوا الكاس، هاد الكاس راه معروف اللي كنشربوا فيهم اتاي كيكونوا عند صحاب القهاوي بزاف. هاد الكاس هذا هنا الاحباب ديالي منين ديروا هادو غادي نقطعهم هنايا قدامكم. هادو هادي غادي نقطعها على 2 على 4، نقطعها هكا ونعاود ليها هكا. وهاد النص غنقطع النص، داك النص اللي غادي نستعمل نقطعوه حتى هو على 4. وهاد الثومه حتى هي غتقطع على 4. وهاد حتى هو كيتقطع على 4. وهادي غادي نلوحها هكاك. والاحباب ديالي ملي غنلوح هادشي كلشي في الكاسرونه وغنضيف عليهم داك الكاس ديال الماء وغادي نحطهم فوق البوطه حتى كيغلي. ملي كيغلي كنقص البوطه، كنخليهم يغليو غير بشويه 4 ساعات، غير كيغليو شويه حتى كنخليهم من 4 ساعات ل 15 16، المهم حدها ل 20 دقيقه ما تفوتوش. صافي كتطفيو البوطه وكتخليهم شويه يترقدوا، يعني يدفاو شويه. كتصفيو المشروب. هانتوما غادي نمشي نطيبهم غادي نمشي نطيبهم وغادي نرجع نشوفوا يعني المشروب او العصير ديال هاد المكونات هادو كيفاش غادي يخرج. وغنقول لكم فوقاش غتشربوه، التوقيت وشحال غادي تشربوه ان شاء الله. المهم الاحباب ديالي رجعت لكم. هذه غادي بغيت نقطع قدامكم هاد الشيء كيفاش غادي نقطعوه. غادي نقطعوها بحال هكا. هانتوما قطعتها على 4، نضيفها في الكاسرونه. نضيف هذا الفص ديال الثومه غادي نقطعو بحال هكا على 2 ونعاود ليه بحال هكا. هذا ديال السكينجبير حتى هو نقطعو هكا ونعاود ليه هكا، يعني كنقطعهم رقاقين باش منين يتبخ يعني ساهل الحال ديالو. هاد الحامضه هذه حتى هي غادي نقطعها بحال هكا في النص، والنص ديالو هكا غنقطعو حتى هو على النص. راه عندي فيا الغبن ديال المواس، غنقطعو هكا غير على 2 وتنلوحو الاحباب ديالي. وتنخوي فوق منهم هاد الكاس ديال الماء كيف ما كتشوفوا. راني هنايا غير في البيت ما كايناش في الكوزينه. وغادي نمشي نحطهم فوق البوطه وغادي نرجع معكم. هانتوما الاحباب ديالي هذا هو المشروب ديال المكونات اللي شاركت معكم. هذا هو المشروب ديالنا من بعد ما طبخ، راه كينقص شويه ما كيبقاش الكاس عامر. المهم كيف ما قلت لكم الاحباب ديالي هذا المشروب هذا راه واعر. هذا المشروب راه كيقضي على شي حاجه سميتها الرواح بشكل نهائي. الحلاقم، الرواح، اللي عندهم ضيق التنفس، اللي عندهم الرياف، يعني الناس اللي كيدخنوا، هذا راه واعر الاحباب ديالي. هذا المشروب هذا غتعاملوه بحال هكا كيف ما قلت لكم، وغادي تشربوه من الليل لليل. ملي غتمشيو تنعسوه حتى كتمشيو كتصايبوه كتقادوه كتخليوه يبرد، كتمشي للبيت ديالكم مثلا فرشتو غتشربوه بسم الله تسميو الله وتشربوه. منين تشربوه تنعسو غتشربوه لمده اسبوع ان شاء الله باذن الله. ما غتشوفوش الرواح فصل الشتاء كله، ما غتشوفوش فيه الرواح باذن الله سبحانه وتعالى. راه هذا المشروب هذا الصراحه واعر، مشروب قوي للعلاج. وراه شفتوا المكونات ديالو، راه غير المكونات المزيانين، يعني غير المكونات اللي الصراحه تبحث عليهم وتشوفهم غنيين عن التعريف. هذا هو المشروب ديال الاحباب ديالي. كيف ما قلت لكم كيتشرب في الليل منين تمشيو تنعسوا مده اسبوع ولا 5 ايام 6 ايام، المهم حدها السيمانه ان شاء الله باذن الله. راه كيقوي المناعه زوين وزوين كيصفي حتى الكلاوي. هذا المشروب هذا هو زوين للرواح، داكشي اللي كيكون عندنا من هنايا الرواح، الحلاقم، الناس اللي عندهم الراب والناس اللي عندهم الريه، الناس اللي كتصفي، المهم كتصفي هاد الجهه بشكل نهائي وكتقوي المناعه. ومن غير هاد الشيء كيصفي حتى الكلاوي، زوين حتى الكلاوي هذا المشروب هذا. وكنتمنى تجربوها الاحباب ديالي وراه زوين الصراحه. وهنايا الاحباب ديالي غنقول لكم بسلامه عليكم، نلتقي معكم في فيديو اخر ان شاء الله.
وفي وصفه جديده ان شاء الله يا ربي. المهم ديالي انا كنشارك معكم الوصفات الزوينين ومجربين، ولكم الاختيار الاحلى ديالي، تجربوا ولا ما تجربوش، يعني تشربوا هذا المشروب احسن ما تشربوا الدواء. وبسلام عليكم.